إخواني وأخواتي، أحببت أن أنبه إلى مسألة، وهي أن الصلاة قائما بالنسبة للمصلي في الفرض ركن من أركان الصلاة. لا تصح الصلاة إلا قياما لمن كان قادرا عليه في الفرض، لقول الله تعالى: وقوموا لله قانتين، ولقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى جنب. أما صلاة النفل فالأمر فيها سهل ولله الحمد والمنة، فالنبي عليه الصلاة والسلام بين أن من كان قادرا على القيام في صلاة النفل ثم جلس لا حرج عليه في ذلك وصلاته صحيحة، لكن أجره على النصف من صلاة القائم. هكذا ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك من المهم جدا أن يتنبه كل مصل على أن القيام في الفرض ركن من أركان الصلاة. لا تصح الصلاة إذا صلى المصلي قاعدا وهو قادر على القيام.